Let's do it, guys. What's up, guys? Sacramento. Where? We are 2 hours late, man. Oh, so mad. There is somebody called Ammar. He made us. He made us very very. قاعد يتريق، ما ادري جاب برجر كينج وما ادري ايش قاعد يسوي. والله شنو Persian burger؟ قاعد 11 ويقول احنا 11 هناك، هو 11 قاعد ياكل. عمار معود قاعد جوعان. ولا غيرها. جبرني انه اسوق سريع 180، وهسه راح نوصل قبل الوقت المحدد بربع ساعة. الله اكبر. الله اكبر. ويخسر الخاسرون. الله اكبر. احنا هسه 4th of July. Happy 4th for everybody. خلينا ناخذ صوره وانت ما تذكر. صورة صورة. نزلوها على الفيسبوك. انت وخلود. وهسه راح اطقنا بيت شعر. صورني بالكاميرا وركز على جروحي. الله. اي. الله اضربنا. Okay، خلينا نصور خالد. الكاميرا وركز على جروحي. هاي مال لؤي. ركز على جروحك، ركز على جروح لؤي. الوفي عايش وسط روحي. وسط روحي. الله الله. ها اخوتي ها. ها. قولي. من باقي لباسهم. من باقي الباسم عليه، من باقي الباسم عليه. هو للشعب الصامد. سيارة Pathfinder ما ادري شو اسمها. هلا هلا هلا. معانا يطير. Okay خالد، دورك. والله اني لازم اضيف. عمار سيارة sport غلط. ايه تفضل. شي بعد. وكل شيء فدوه لل Persian burger. Persian burger. Persian burger اللي يجنن. البرجر والصور اللي بالبرجر واللي الحاته اللي تسوي لك الطلبات. اي باخ. Smile. عندك هنا بطل العالم بالكاريوكي، صوره صوره وهاي. Karaoke boy، karaoke boy. Let's do it, boy. ما يحتاج اعطيه soundtrack، هو يغني لك، هو يسوي. و you smile، I smile. Okay هلا. هذا شكله يهودي طبعا، هذا اللي يسوق هذا يعني. سعيد. بس هو خوش ولد. It's too late. طبعا اني وهذا عمار العراقي باع فنان فنان، model model. والله. لما تكشر انا كشر، الاغنيه هاي اسمها لما تكشر انا كشر. لما هو يكشر. لما تحندز انا احندز. هذا الاسعر غلبني. لا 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 لا. اصور الفضيحه، اصور الفضيحه. لا لا لا، اضرب brake. مثل الدعسوقه، دوس عليه مثل الدعسوقه. طبعا هذا مخبل يسوق، راح يسوي لنا حادث. لكن عمنا طير الطائر مالتك. راح يجي البوليس يعطينا اكبر ticket من ورا حضرته، والمشكلة راح يقسم علينا ال ticket، راح يتقسم على اربعة فوق القهر. اربع نقاط، كل واحد نقطه. انا بعد زي ما عندي اجازه. لكن والله. لا والله بعد. على ID كاليفورنيا يحط لك اياها النقطه. يحط لك على ID كاليفورنيا، لا تخاف. شلون؟ راح نقنعه يحط لك اياه على ID كاليفورنيا. وين ال carpool؟ وين ال carpool؟ وينه؟ Carpool. Carpool. طبعا هاي جسر ساكرامنتو. اقف اقف، برك برك. كله car برضه. بعد صورناه ابويا، بعد الناس بدها تفتار والزواره. منو قال لك الجو؟ منو قال لك الجو؟ خطيه بردان. هذه القراقير مالته صايرة jam. طبعا احلى ذكرى شنو اليوم؟ 4 of July مو؟ 4th of July. 4th of July، احلى ذكرى، احلى شباب. يوم الاغر على قلوبنا جميعا. احلى ذكرى ويا احلى شباب، سلمان ودولف وطبعا اخوي خالد. العراقي. خالد. يوم 8/8 يوم النصر العظيم. الله الله، طبعا هو النصر العظيم، بس احنا سميناه 4 of July. اقول لك اقعد اقعد اقعد، راح ندخل. طبعا دخلنا هذا الجهاز، هذا بس دولف يدفع خطيه. Okay يلا شباب، يعني فرصة سعيدة تعرفنا عليكم كلكم. شو راح تروح عمار بعد وقت؟ وان شاء الله. عمار العراقي. نشوفكم على خير وصحة وسلامة وعافية. وهي الدنيا صح. وهين. ف good luck للكل، وان شاء الله يتونس اليوم. كان عيوني بس 8:30. والمشكلة قاعدين، كنا قاعدين من 8 من الصبح على نروح ساكرامنتو، طبعا الطريق ساعة ونص. طبعا راح اروح على شاب اسمه احمد القيسي، ورده ومن الله والجماعة ساكرامنتو. يلا شباب، مع السلامه، bye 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 دوف. Bye. Peace. Peace. Peace upon us. Peace. Peace. Middle East. Bye bye guys. Bye.